عام 2017 النتيجة 7-3، 2018 9-4، عام 2019 10-4، 2020 9-5. وهذا آخر خبرنا بين التحدي ما بين الآيفون أقوى واحد والنوت أقوى واحد. والحين جينا لعام 22، جت سامسونج وغيرت أشياء، وأبل برضه هالآخر سنتين اتطورت فيها أشياء. وش النتيجة اللي بنطلع فيها مع أفضل منتج من سامسونج ضد أفضل منتج من أبل إلى هذه اللحظة؟ S22 Ultra من سامسونج ضد الآيفون 13 برو ماكس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. ونعم، شيء جدا طويل من التاريخ ما بين هالشركتين، حمل معه برضه مسيرة تنمر على الشركتين، مسيرة تنمر على صناع المحتوى في هذا المجال، ومسيرة تحدي ما بين اثنين من أكبر الشركات، ما بين اثنين من أكبر جوالات تابعة لهم. المقارنة مبنية على التجارب والأرقام والأشياء اللي يكون فيها اختبارات تعاد أكثر من مرة علشان يكون الأمر صافي أبد، أمور مرتاحين وجايبين لكم شيء يستمر معانا إلى ما نشوف النسخ الجديدة بإذن الله. ليش ما قارنا مع الآيفون 14؟ لسه ما طلع، فأكيد إحنا في الحين. ليش ما قارنا ما بين البرو بدل البرو ماكس؟ لأنه هذا أكبر واحد من أبل، زي ما النوت ألترا أو S22 ألترا أكبر واحد من سامسونج، فطبيعي حتكون المقارنة زي كذا. ويا جماعة لا تدققوا ليش أقارن هالاثنين مع بعض، دققوا بالتفاصيل واللي ببدأ فيها الحين ونشوف النتائج هالسنة، هل تعيد نفسها زي زمان أو لا؟ الجالكسي S22 ألترا يجي بتصميم مشابه لتصميم النوت 20 ألترا اللي نزل قبل سنة ونص تقريبا، نفس الحواف من فوق ومن تحت، نفس الأطراف المايلة. الفرق الوحيد هو تصميم مختلف للكاميرا الخلفية، فقط كاميرات بارزة بشكل مباشر من جسم الجوال. كأبعاد هو أقصر شوي من النوت الماضي، لكن العرض والسماكة نفس الشيء. الايفون 13 برو ماكس يجي بنفس فلسفة تصميم أبل ابتداء من الايفون 12، لكن الفرق اللي عندنا هو تصغير النتوء شوي وتكبير الكاميرات الخلفية بالبروز حقهم. غير كذا فوق مجرد تطوير بسيط من الايفون 12 برو ماكس. طبعا هنا نقطة لكل واحد، ليش؟ لأنه ذوق شخصي، وكل الاثنين أصلا وصلوا لمرحلة مو طبيعية بالعتاد والبناء ما بين الجهازين. تمسك كل واحد تعرف إنه فخم، وتعرف إنه كل تصميم ماشي على مسيرة واضحة من نفس الشركة. أروح للشاشات. شاشة الألترا اسمها دايناميك أموليد 2X، تجي بحجم 6.8 إنش، تشكل 90% من الواجهة، أبعادها 3088 في 1440، كثافتها ودقتها 500 بكسل في الإنش الواحد، محمية بطبقة كورنينج غوريلا جلاس فيكتس. هي تعطي سطوع يصل ل 1750 نتس، هو الأعلى في عالم الجوالات، تردد يصل ل 120 هرتز، وأيضا دعم ال HDR 10+. شاشة الآيفون 13 برو ماكس اسمها سوبر ريتنيا XDR OLED، حجمها 6.7 إنش، أقل بتكة، تشكل 87% أقل بشوي من الألترا. الواجهة أبعادها 2778 في 1284، أقل من النوت، والكثافة أقل، فهنا عندنا 458 بكسل في الإنش الواحد، بس مغطاة بطبقة حماية أيضا من السيراميك. تدعم التردد حق 120 هرتز زيها زي النوت، بس السطوع يا دوب 1200 نتس، يعتبر عالي جدا ولكن ما وصل للنوت. وأيضا تدعم تقنية ال HDR 10 والدولبي فيجن. فأكيد يوم نيجي نقارن ما بين الشاشتين حنلاقي إنه واحد يقدر يتمنى يبي شاشة بثقب أو يبغى يتمنى شاشة بنتوء، بس لغة الأرقام هي الثابتة، ونقدر نقول بكل تأكيد الشاشة حقة النوت هي اللي تحصل على هذه النقطة، كثافة أعلى، سطوع ما قد شفناه على الجوالات، فأكيد أحترم هذا الأمر. وهنا كل التقدير لأبل بشاشتهم اللي تعطيه شيء مرة رائع من ناحية الجودة. المعالج في الألترا يجيب معالج سناب دراجون 8 من الجيل الأول أو الإكسينوس 2200، هذه قصة ثانية إكسينوس، وهذا موجود على القناة بتلاقوها. هنا نتكلم النسخة اللي عندنا هي الكوالكوم، والمعالج مبني على معمارية 4 نانومتر 8 الأنوية. أما الآيفون يجي بمعالج واحد هو A15 بايونيك، معمارية 5 نانومتر. في الجيك بنش عطتنا نتائج زي ما أنتم ملاحظين من ناحية النواة والأنوية المتعددة تبين الفرق، وأكيد النتيجة صدمة، خصوصاً أننا نتكلم عن معمارية جديدة، معمارية 4 نانومتر من سامسونج ضد معمارية العام الماضي من أبل. بس ليش دائما تلاقوا البنش مارك حق أبل أعلى بكثير من سامسونج؟ لأنه الهاردوير والسوفتوير اللي هو العتاد وأيضا النظام التشغيلي
كلهم من نفس الشركة. تعرفوا يوم انتم تصلحوا سيارة وانتم اللي مضبطين السيارة بنفسكم ومضبطين البرنامج حقها وطريقة عملها، فكل شيء واضح ومفهوم، على عكس تبني العتاد لسوفت وير، والسوفت وير لازم تحط بخاطرك انه يتطور وما انت عارف شلون بيتطور، فتضبط الامور عشان تجيب افضل اداء. فاكيد الكفة حتكون عند الايفون 13 برو ماكس، ومتشوق للايفون 14 برو ماكس اللي يفروض يجيب معمارية افضل، يمكن 4 نانومتر، ووقتها اصلا وش بيصير وضع النوت، شلون وجه الالترا قدام. نتكلم على شركة ثانية زي ابل بمعالج جديد. اروح للنظام التشغيلي، والجالكسي يجي بنظام الاندرويد 12 بواجهة ال1 يو اي 4.1 من سامسونج. الواجهة هذه من سامسونج تميزت خلال السنوات الماضية بمدى وضوحها وبساطتها وملائمتها لحركة الأصابع. أيضا هذه النسخة في الألترا تدعم القلم بأوامر إضافية وأسلوب تبني جدا جميل، تكلمت عنها أكثر في فيديوهات سابقة تفصيلية للنوت. الآيفون يجي بنظام الاي او اس 15، تحسن عن السنوات الأخيرة وشفنا ارتفاع كبير في مستوى الحماية لدرجة أنه أسهم فيسبوك طاحت، سالفة ثانية. وجوجل أخذت نفس النهج مؤخرا في نظامها بحكم أنهم يقننوا من صلاحيات النظام زيهم زي iOS ويخلوا الناس يشاركوا أشياء محدودة مع الشركات. كمان النظام أخيرا صار يقدم ويدجتس، صار يشبه شوي الأندرويد. بس لو جينا ونشوف الكفة ترجع عند مين، أهم نقطة تحدد الفايز النظام اللي ترتاحوا عليه هو اللي تمشوا عليه. صعب يوم انتم تكون جوالكم ايفون اقول لكم غيروا للنوت نظامه احسن، لا، انتم متعودين على هذا النظام. فهنا بكل احترام وتقدير كل واحد منهم نظامه بطل، نظامه قوي، والواجهة في حالة سامسونج جدا كويسة، نقطة لكل واحد فيهم. أجل الكاميرات واللي موضوعها جدا تفصيلي، عشان كذا سويت لها فيديو خاص. هذا الفيديو بيعطي كامل التفاصيل وما حيتأخر عليكم، الفيديو موجود على القناة، أموره طيبة. الفكرة أنه كل واحدة من الكاميرتين تعطي أداء جدا عالي. إذا دخلت في تفاصيله هالمقارنة ما بين الاثنين صدقا حتاخذ وقت جدا طويل، ولكن لما نجي لعدد الخصائص والتقنيات والأشياء اللي جربناها مع النوت والآيفون كل الاثنين، المعالجة حقة الصور بالتأكيد كان فيها كفة تميل على آيفون. أيضا السينماتيك فيديو كان في كفة تميل للآيفون، وخصائص أخرى زي الزوم 100 مرة والزاوية العريضة. وأيضا من ناحية الكاميرات الأمامية فالإمكانيات جدا ممتازة وما حتخيبكم مع كل التطبيقات ومع تطبيقات الكاميرا الأساسية. فهنا حيكون في نقطة تميل للألترا بحكم التعدد والخصائص والإمكانيات الأكثر اللي موجودة فيها. أنتقل على البطارية وأقول إنه الجالكسي يجي ببطارية 5000 ملي أمبير بدعم الشحن السريع 45 واط، اللي يفرق فيه الشاحن جودة وتصنيعا وأيضا سماكة كيبل من 0 إلى 60% خلال نص ساعة. برضو يدعم الشحن اللاسلكي 15 واط وشحن عكسي 4.5 واط. الآيفون 13 برو ماكس يجي ببطارية تقديرية 4350 ملي أمبير، يدعم الشحن السريع 20 واط من 0 إلى 50% خلال نصف ساعة تقريبا، ويدعم الشحن اللاسلكي 7.5 واط وبتقنية تشي، وكمان يدعم 15 واط لاسلكيا بتقنية الماج سيف. هنا أجي بشكل عام لل22 ألترا اللي يتفوق بقدرة البطارية والتطور في الشحن والشحن العكسي اللاسلكي وكل شيء، وفعليا تعدد طرق أعلى بكثير، خاصة أن الجوال ما يجبرك على أنك تشيل نمط توفير البطارية، وهالأمر اللي تعاني منه بعض مستخدمين الآيفون. أعرف أنه عندي يوم طويل ما حكون قريب لشاحن أكثر اليوم، أحط نمط توفير البطارية ألاقي أنه يفرق معاه هذا النمر من ناحية تفعيل والإبطال. أما لو حطيت هالنمط في النوت هنا الفرق طول اليوم، يوم اللي بعده شبكته شاحن ما شبكته شاحن، هالنمط شغال إلين ما أنا أقدر أوقف هذا النمط. انتقل للاتصال والتخزين. كرت ذاكرة لا ولا واحد يدعمها، والمساحة التخزينية تيجي يا 128 وتوصل ل 512، والآيفون في منطقتنا يعطي خيار تخزين 1 تيرا، بس طبعا خذ لكم سعر مرة عالي. وطبعا كل الجوالين يدعمون خدمات التخزين السحابية، كل الجهازين يدعمون الشريحة المدمجة، كلهم يدعمون مكالمات الواي فاي والفولتي، وأكيد يعتمد الأمر على المشغل في منطقتكم. كلهم يقدموا خدمات بث للتلفزيونات سواء عن طريق الكروم كاست أو الإير بلاي في الآيفون وأيضا الألترا، وفي السيارات يعطوكم خدمات الأندرويد أوتو أو الكار بلاي. التوافق موجود ويعتمد على يا مشغل يا نوع السيارة بصراحة يعني، أو نوع الشاشة اللي عندكم. كلهم عندهم خدمات دفع خاصة فيهم، ولكن حسب الدولة والمنطقة
تكون مفعلة خدمة ومو موجودة الثانية. الايفون يقدم الاير دروب لارسال الملفات بسرعة وبأعلى جودة بين منظومة ابل، وكذلك سامسونج صار عندها الكويك شير اللي بصراحة مرة سريع وممتاز ويشبهه بالفكرة. بس هنا اقدر اقول انه النوت يدعم شريحتين والايفون يدعم شريحة فعلية واحدة، الا اذا جبتوا نسخة صينية ساعتها شيء ثاني، او نسخ من بعض الدول اللي فيها شريحتين. طيب الكفة ترجع عند مين؟ مو قادرين نعطي عيب واضح في أي واحد فيهم، أغلب المزايا موجودة في الاثنين، فهنا نقدر نقول إنه نقطة لكل واحد فيهم، مع التحفظ على مسألة شريحتين. هذه ميزة إضافية قد يحتاجها البعض وقد لا يحتاجها، لأنه أيضا النوت في بعض الأسواق نازل بشريحة واحدة. الدخول الآمن، الجالكسي والايفون اثنينهم ما تغيروا، ما زالوا يقدموا نفس طرق الدخول اللي نعرفها السنوات الماضية. الجالكسي يقدم الدخول بالبصمة من الشاشة والرمز وصورة الوجه اللي ما انصح فيها كون انه ما فيها حساسات، بس عندكم الحساسات في الايفون اللي يقدم ميزة الفيس اي دي وكمان الرقم السري. لما هنا نجي نقارن الدخول الآمن، أكيد كل واحد يقدم خيارات، ولكن خيارات الألترا أكثر، فبالتالي كالعادة هذه النقطة تروح للنوت بخيارات أكثر للدخول الآمن على الجهاز. أجي الحين للمزايا الإضافية. خلينا أقدم لكم الفيديو اللي سويته السنة الماضية مقارنة. كلهم يقاوموا الماء والغبار بتطابق في معيار المقاومة IP68. النوت يتميز من زمان بالقلم، واللي صار اليوم أسرع بكثير واستجابته تحسنت، ويقدم اختصارات كثيرة في التدوين والرسم، وحتى في النظام تم تطوير إضافات مخصصة للنوت بحيث أن استخدام الجهاز يصير مختلف تماما مقارنة بباقي الأجهزة الذكية من سامسونج. القلم بحد ذاته ينشحن لما ترجعه داخل الجهاز، وأيضا تقدروا تستخدموا الزر الموجود فيه لإجراء بعض المهام زي مثلا بدء تسجيل الفيديو أو الانتقال بين سلايدات الباوربوينت، لو مثلا تستخدموا الجوال كجهاز عرض. هنا أقدر أقول أن القلم صار 2 ملي سكند، بس كان 9 ملي سكند، الحين 2 ملي سكند، هذا فرق. وكمل فيصل تفضل. ونقدر نعتبر الماج سيف إضافة مميزة في الآيفون، وبصراحة يعني قاعد أجربها وكل شيء ومو مرة مقتنع فيها وبالمنظومة حقتها، ولكن خلنا نعطيها وقت. وفكرة الماج سيف إنه خلفية الجهاز فيها مغناطيس تقدر تثبتوا فيه أشياء مختلفة مع الجهاز مثل الأغطية والشواحن وحتى المحافظ. هنا أقدر أضيف ميزة ثانية غير الميزة حقت المنظومة، وأقول إنه في ماج سيف. ماج سيف في الآيفون نفسه العام الماضي ما كنا نعرف عنه الكثير من ناحية الأجهزة اللي طالعة، اكسسوارات ما كان في كثير في السوق، بس الحين قاعدين نشوف غير الشاحن اللي يلصق على الجهاز على ظهره والمحفظة، قاعدين نشوف أشياء إضافية، قاعدين نشوف أدوات تصوير احترافية، قاعدين نشوف إمكانيات إضافية للأجهزة نفسها. شركات صنعت مراوح لتبريد الآيفون عند لعب الألعاب الثقيلة وغيرها من الشركات. طبعا أوكي عارف إنه في فرق كمان موجود جذري بهذا الفيديو من ناحية الشكل، أوكي مو جذري يعني شوي في فرق في الشكل، ولكن هذا بيني ومو بين الآيفونات والألترات، اموري طيبه. طيب هنا الكفه ترجح عند مين؟ الموضوع يعتمد على احتياجاتكم، واكيد كل واحد منهم قاعد يعطي مزايا اكثر من الثاني. ولو جينا وقارنا فعليا ما بين كل واحد عنده قلم واحد عنده ماج سيف، مو الكل يحتاج الماج سيف، نعرف انه اكيد كل واحد منهم حياخذ نقطه بالراحه، وهذا امر جدا صحيح. ليش؟ لانه انتم تبنوا احتياجاتكم على هالمزايا الاضافيه، وساعتها انتم تستفيدوا منها. ما اقدر اقول لكم مزايا الاضافيه في النوت افضل لكم وانا ما اعرف احتياجاتكم، صح؟ طيب وهنا انتقل على السعر. الأسعار صار فيها تغيير، ولازم أوضح أنه الأسعار اللي بقولها تقريبية، لأنه غالب المتاجر صاروا يسوون عروض مختلفة مع بداية طرح الأجهزة. وهنا نعرف أنه الجالكسي S22 ألترا تقريبا 5300 ريال لسعة 256 جيجا، وسامسونج تعطي ضمان ممتاز واكسسوارات وهدايا إضافية، وتقدروا تحصلون تفاصيلها في مواقع سامسونج الرسمية وغيرها من الأماكن. الايفون 13 برو ماكس بنفس السعة يجي بسعر 5700 ريال، لاحظين؟ فرق صار 400 ريال تقريبا. أيضا أبل معروفة بتبديل الأجهزة وخصوصا خلال فترة الضمان، وتفاصيل ضمانهم على موقعهم، بس يبيلكم تدفعوا كمية إضافية من المال عشان تحصلوا على ضمانات ممتازة. الاثنين غاليين، وبالنسبة للسعر اللي وصلوا له ما أشوف أنه 200 و400 ريال حيكون فرق جذري ما بينهم لما تيجوا تشتروا. لما كان الفرق 1000 وفوق نعم هذا شيء صحيح واقعي، بس 400 ريال حنعرف أنه مع الوقت هال400 أيضا ما أدري شو يصير فيها. بس الآيفون هنا يفرق، لأنه من يومه من 2017 الفيديوهات اللي أسويها عن هالمقارنات إلى الحين بين كل الاثنين نعرف أنه الآيفون يمسك سعره طبيعي، لأنه أبل نفسها عندها السياسة في التسويق حقها أن هي تفرض الأسعار للأجهزة الحالية والماضية، وما نلاقي أنه في عندكم معضلة إذا شريتوا نوت بعد شهر تجوا تبيعوه تلاقوا راح 2000
1500 من سعره. بس بالايفون ما حتلاقوا نفس الشيء يصير، حتلاقوا عندكم لسه ماسك السعر بشكل قوي، بل انكم لما تجوا وتدوروا على ايفونات من 2 أو 3 ما حتلاقوها بأقل من 2500 ريال. نعم، تخيلوا إلى الحين عندكم الآيفون 11 ينباع ب 2700 وفوق. كيف؟ لأنه صار له 2 صار له 3 سنين. كيف ينباع بهالسعر إلى الحين؟ لأن الشركة سياستها تختلف من ناحية التسويق. وأيضا الدعم ما بين الأجهزة مستمر، ولازم أذكر ولازم أذكر بأنه النوت يعطي 4 سنوات ضمان من ناحية الخدمات والأمور، وهذا الشيء اللي موجود الحين. كل الجهازين أبطال يا جماعة، ما حد يقدر يقول الأجهزة مو أبطالة. أذكر بأنه كل الجهازين أبطال، كل الجهازين كويسين، ولكن النتيجة النهائية اختلفت هذه السنة وصارت 8 نقاط لصالح الألترا و6 نقاط لصالح الآيفون 13 برو ماكس. اللي صار إنه في أشياء أبل كانت متمسكة فيها وفي أشياء سامسونج متمسكة فيها، ولكن كفة التطور في واحد قاعد يلحق على كفة التطور على الثاني. نظريتين: إذا كان النوت أصلاً واصل للنضوج من أكثر من سنة وفي مميزات وفي أشياء نتمناها تكون أفضل، بس إنه وصل للنضوج بدري فنعرف إنه لحق عليها الآيفون. النظرية الثانية تقول إنه نفس الآيفون من البداية بعد تحكم والأشياء اللي قاعد يسويها قراراتهم تبنى على دراسات صح، فبالتالي قاعد يتطور بشكل صحي في السوق. فما نعرف أي الأمرين هم الأفضل الأحسن. الشركات الاثنين ما بينهم علاقات، ما بينهم تجارة، ما بينهم سبلاي، ما بينهم منفعة وما بينهم مصالح كثيرة. بغض النظر عن كل الحروب اللي تصير ما بين الايفون احسن او النوت احسن، الالترا احسن، السامسونج احسن، كل شيء يصير ما بينهم. المستخدمين هم اللي قاعدة تصير ما بينهم المنافسة والحروب بشكل كامل. بس بصراحة كل الصور حلوة، ذكرياتنا اللي حناخذها بكل الجوالين نحتفظ فيها في أجهزتنا وهي حلوة، كل الأشياء اللي نسويها بهالأجهزة حلوة. إذا حافظنا على أي جهاز منهم قاعد معانا 4-5 سنين إحنا اللي فزنا مو الشركات. وإذا إحنا بالفعل قاعدين نستفيد من 60% من الخصائص اللي في الجهاز ما شاء الله إحنا صح. ولو تكلمت عن تطور خارق ما بينهم ما في ولا واحد فيهم. لما أجي أشوف الشاشات اللي تنطوي وأتكلم على الفليب والفولد، هنا تطور، هنا نعرف مبدأ مختلف على الجوالات. لما نجي ونتكلم على آيفون ما شفنا منهم إلا نفس التطور البطيء، نعرف أنه في شيء ما قاعد أشوفه مختلف عن العادة، هو رتم يبنى على مصالح أسهم بنسبة عليا. سامسونج محولة على الجوالات المطوية وقاعدة تستثمر فيها وأعادة ترتيب أجهزتها. أبل ما شفنا منهم أي شيء جديد، رغم الكلام كثير عن نفس النظارات حقت الواقع الافتراضي أو الممزوج بالأصح، بس ما شفنا على أرض الواقع شيء. كل الشركتين بالنسبة لي لهم كثير من الاحترام، وشركة ثالثة مشتاق لها بشكل كبير تدخل المنافسة ما بينهم. أكيد نعم عرفتوها، هواوي. لأنه لو هواوي كان عندهم نظام الأندرويد إيش كان حيصير؟ إيش كان حيصير بأسلوب الكاميرات من الجهة الخلفية واللي كنا نشوفه في الميت وما شفناه على أي شركة ثانية؟ إيش كان حيصير على الجوالات المطوية اللي بدون فراغ ما بين نفس الشاشتين لما تنصفت وشفناها من هواوي؟ إيش يصير على كمية التقنيات والاختصارات والشاحن اللي في العلبة من هواوي؟ فهنا نعرف إنه الاثنين هذول سامسونج وآبل ماسكين السوق، المقارنة بتستمر ويمكن الأرقام متقاربة، هم مبسوطين وهم قاعدين يعطوا أفضل ما عندهم مع التحفظ على التطور بشكل جدا كبير. يعطونا اياها بالقطارة. اشوفكم على خير في مراجعة ثانية مقارنة. وعلى فكرة مع المقارنات الجديدة اللي بتلاقوها هتلاقوا مقارنة ما بين ال S22 Ultra والنوت الماضي، وأيضا ال S22 Ultra وال P50 Pro هتلاقوها لحظيا الحين أو شوفوا الوصف اللي في الحلقة. نهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اشوفكم على خير بإذن واحد أحد.